340. 3400 درهم اللي طالب فيه الخروف هذا، ياك؟ هني. عرفت شو ودي. بسم الله. شحال عطاوك؟ هذا هني هذا. 320. 3200 اللي عطاو. شوفوا هذا الخير هذا فين واصل. العزيز، تبارك الله عليك يا وزينة، الله يحفظك. هكذا فين وصل هذا الخير هذا؟ 100000 الف. 3000 درهم، عطاو 3000 درهم. ها هو، يلا هرس اثنين. شحال يجيب من هذا تقريبا؟ صافي، شحال يجيب؟ نكذب عليك؟ خاطيني بالميزان. واه واه، الصراحة هي. نقول الصراحه، واه. ايش السوق شبالك في هذا النهار؟ شوية بعد الغلا كاين والشاري ما كاينش. الثمن كاين والتخرج ما كاينش. خرج والو، تخرج ما كاينش. فيها خير اسيدي، الله يجيب اكتساب. آمين. الله يسر الامور. شوفوا هذا الخير هذا فين واصل، هذا فين واصلين العزيز؟ 295. 295، 2950 درهم. دير معاهم ولادهم. هذه شحال عندها ديال الولاد هذه؟ ها؟ شحال عندها ديال الولاد هذه؟ هذه وعندها واحد. هذه كل وحده عندها واحد. كلها عندها واحد. كل وحده عندها واحد وهم اولادهم. هما الخرفان ديالهم مدسوسين بالشمس، الحمد لله. 2950 درهم جملة هكذا. نعجات جامعين هادو، ياك؟ جامعين هادو. كاين هذا الخير هذا 3600 درهم، 360 الف هادو، 3600. شوفوا هذا الخير هذا شحال واصل. العزيز، تبارك الله عليك، دعوه زينه، كلشي مزيان. كي داير السوق هذا النهار؟ السوق راه كيبان ليا مزيان السوق. ياك؟ تحرك شوية على رمضان. لا، اليوم غادي اليوم كان السوق هذا اليوم مزيان، حسن داك السوق اللي غادي يجي اليوم حسن. يعني غادي يقدر يهود؟ اه. يقدر يهود. يهود، واه. ولكن الخروف راه قطعت بالبطوه. الحولي دابا راه رخيص. ياك. السلعة راه موجود، واه. شحال واصل هذا الخير هذا؟ هذا 380. 3000. تبارك الله، بحال هذا 700. 3800 درهم. هي بحال هذا. 300. شحال عنده في السن هذا؟ 6. هكذا، هذا سداسي هذا 3800 اللي عاطيين، ياك؟ الله يبارك سيدي، الا جبت. 380، انا بغيت 450. 4500 راك طالب. واه، البيع ديالي. الله يبارك. البيع ديالي. ريح اصاحبي يا محمد. كاين هذا الخير هذا، عطاو 4200 درهم، 4800، 480 و200، 4200 درهم، 420000، 4200 درهم. شحال في السن هذا؟ مهرسين شحال. هذا عاد خرفان، تبارك الله، الله يبارك. 4200 درهم، 420. كاين هذا الخير هذا، عطاو 3800 درهم، 380 الف فرق، 400 الف قل 20 الف. شحال في السن هذا عمو؟ هذا مثلا هذا عنده عامين وهذا عنده 3 سنين. هذا شحال عنده؟ هذا سداس وهذا أربعة. هذا صافي، هذا يجمع وهذا أربعة. يجمع. هذا العام جاي يجمع. العام الجاي هذا يجمع. هذا أربعة عنده عامين. هذا أربعة وهذا سداسي. وش بالك في السوق هذا النهار ديال بركان؟ سوق عمي الثلاث. غادي يقول لك حولي البيع تاعو ثقيل، لأن الناس عندها stock، ما بغاش تخرج الحولي. هكذا. بغاوش، واه، كان اللي باغي يخرج الحولي لقى الرخاء. يعني الناس راه عندهم السلعة ما بغاوش يخرجوها. ما بغاوش يخرجوها، واه. وتخرج لنا في السوق كاين شوية بيع هذا النهار؟ لا، النهار يجي غير اللي جا من السواق ديال تاوريرت ووجده وبرقم. واه، واه، واه. تما يجيبوا السلعة ويجيو. يعني السلعة اللي راه كاينه هنا في السوق ديال بركان الاغلبية سلعه برانيه. واه، برانيه. والثمن كي داير الثمن مع السوق اللي فات؟ الثمن راه مرفق شوية ماشي. تحرك شوية على رمضان. تحرك، واه. اسيدي، الله يجيب التيسير، الله يسر الامور. 3700 درهم اللي عاطين فيه. شحال نفس السن هذا؟ شحال نفس السن؟ انا تاع العام. كاع ثنيين هذا، الله يبارك. جملة 3700 درهم. وشنو بالك في السوق هذا النهار، سوق الثلاثة؟ اخويا مليح، واش نقول مليح. الثمن تحرك شوية normalement على السواق اللي فاتوا. مرفوع شويه، واه. فيها. لا، مرفوع مرفوع. وكاين شوية تخرج هذا النهار في السوق؟ شوية خويا كاين، واه، شراو، واه الناس. الناس خرجت، يعني الاغلبية غادي يكونوا غير الجزاره normalement، ياك؟ لا لا، حتى الناس. حتى الكسابة؟ واه. اسيدي. قبل الولايم، واه. اسيدي، الله يجيبك التيسير. الله يرحم يسر والديك الزين ديالي، الله بارك يعطيك الخير. الله. بارك الله فيك. 3000. الله يغيثنا بالشتاء. امين امين، الله يرحمنا. يا ربي. الله يسر يا ربي. الامور. والله. تبارك الله عليك. الله يشافي سيدنا. امين يا ربي، امين، اللهم اشفيه وعافيه. العزيز، تبارك الله عليك، اليوم مزيانه، الله يعطيك الخير. فين وصل هذا الخير هذا؟ هذا السوار 470. 4700 درهم. واه. 4700 درهم. المليح. شحال عنده في السن هذا؟ هذا أربعة. هذا أربعة، أربعة. الله يبارك. كاين هذا الخير هذا، الله يبارك، عطاو 2600 درهم، 260 ألف فرنك، 2600 درهم. شحال في السن هذا العزيز؟ شحال في السن؟ السن شحال عنده؟ باقي صافي. سنين خرفان عاد هادو، عاد خرفان 2600 جمله. هذا الخير هذا جملة 2600 درهم جمله. 265. 260، 260 جملة و285 بالتفراد، 2850 درهم بالتفراد و2600 درهم جمله. واش بالك في السوق هذا النهار، سوق الثلاث؟ السوق شبالك في هذا النهار؟ تما راه هاوي. هاوي، حقاش كاين الكتابة اللي هنا قالوا لي بلا ما راه تحرك هذا السوق هذا. لا، ما كاينش شي ثمن اللي قالوا لا، غير مقارنة مع رمضان، غير مع رمضان، السوق ديال رمضان قالوا لي راه تحرك عليهم، زاد واحد شويه. شي حاجة قليله، ماشي شي حاجه. ماشي حاجة كبيره. إيه. هذا شحال في السن هذا العجل؟ انت العام. ثنيين هذا. انت العام، كاين اللي هرس، كاين اللي ما هرس. كاين اللي عاد خروف. اسيدي لا جبك تيسير، الله يسرك الامور، بارك الله عليك. هذه الاجواء، سوق اسبوعي، سوق ثلاث بركان. كاين هذا الخير هذا، كاين هذه المعزه هذه عندها زوج ديال الخرفان، 230 ياك؟ 2300 درهم، 230، 2300 درهم. كاين هذه البركة هذه 2100 درهم اللي عطاو مع جدي، 2100 درهم معها جدي ديالها. كاين هاد زوج خروفات هادو. 115. 115000، 1150 درهم، 1150 درهم بزوج بيهم، يعني 1150 الوحدة جملة، يعني هكذا بزوج. هاد خروفات هادو. هاد الخير هذا اللهم بارك، البيع ديالو راهم يفردوا هنايا ب 5100 درهم، 5100، 5200 ياك؟ 5100، 5200 باش غيتفرد. شحال في السن هذا؟ كان بوبي البيع بخير. ياك؟ كاين السدات وكاين الرباع وكاين كاين الجامع. الرباعي والسداسي، وكاين اللي راه جامع. بحال الولايين هذا مشاو غير الولايين، ماشي على سبب. واه واه واه. هذا صحاب الولايين. اللي عنده شي عرس ولا شي صدقه ولا شي، وتبارك الله راه يجيبوا الميزان صافي. هذا شحال يجيبوا تقريبا؟ 60، 65، 70، 65، 55، 50. من 50 حتى ل 70 صافي. كاين شي سلعه اخرى كتدي من هاد البقرات، كدير له شي ميزان كيولي كيجيب لك غير 40 كيلو، يجيب 45، 35. واه واه. عادوا يديروا الميزان. تبارك الله. الله، راس ديال من هذه، هاد السلعة هذه؟ هذه ديال لونيف، ديال الغرب. ديال الغرب هذه، هاك ديال لونيف. تبارك الله، اللهم بارك. يا راه فيه الحلقة ديال لانوك، السلعة ديال لانوك هذه، الله يبارك. السوق شبالك كاين شوية تخرج هذا السوق ولا ما كانش؟ خرج، واخا كان الخروج ثقيل. حاجة ثقيله. واخا درك هو الجزار كان يخرج شويه، ولكن يضرب بحال اللي جالو شوية قاس عاوتاني. واه واه واه. ما يخرجوش. في رمضان الجزاره كانوا خدامين. طاح واحد جوج موجات ديال الجزاره، ولكن في التالي درك عاوتاني ما راهش يخرج. كالات القضيه. واه، يشريو شي حاجة قليله. والثمن، شنو بالك في الثمن؟ الثمن راه سيدي راه كاين الثمن، الحقيقة راه كاين الثمن. لاش شحال حنا ما عمرش شفنا هذا الثمن ديال هاد السنين اللي فاتت عندنا، ولكن حتى هما عاوتاني الصير لا احسن، الصير كبير وهم يسيروا الناس اللي راهم دايرين الحب. الفلاحه. واه، وشراو عاوتاني الغير، راهم départ شراو على اللي كان يغلفوا. يعني الخروف صغير شراوه غالي. شراوه غالي، كاين اللي شرا الرخاله شرا ب 350 الف. اسيدي لا يجيب تيسير، لا يسر الامور، تبارك الله عليك. كاين هذا الخير هذا عاود، الله يبارك. هادو بعنا بهم 350، 340. 3500 درهم، 3400 هكذا. هذا غير الخروف، غير الخروف. هذا راه مرشومين هذا. هو مرشومين. شحال باش تبيعوا هذا؟ هادو تباعوا ب 350. هادو تبيعوا 350 وديال 340. ايه، يعني هادو فيهم 350 وفيهم 340. الله يبارك اسيدي، لا جبتي سير، الله يسر الامور، الله يحفظك. بهذا الاخوان نكون وصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو هذا. نتمنى تكونوا استمتعتوا بالمشاهدة ديال هذا الفيديو، وكذلك تكونوا تعرفتوا على الاثمنه ديال الاغنام في السوق الاسبوعي، سوق ثلاث بركان. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو من الاصدقاء ديالكم، من الاحباب ديالكم. ما تنساوش تسليو.